السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من الفيديوهات اللي كنناقشوا فيهم ان شاء الله المختلف موديل ديال لا بيولوجي. اليوم هذا الفيديو موجه للناس ديال اس 2، غادي نناقشوا فيه شويه لا بيولوجي فيجيتال ان شاء الله، وغادي نهضروا في هذا الشابتر على لي كورموفيت. غنهضروا على المورفولوجي دو لاباراي فيجيتاتيف لي فيجيتو فاسكولير. باش نقصدو بلي فيجيتو فاسكولير هما لي فيجيتو اللي عندهم لي فيسو، ولي فيسو تنقصدو بهم وهما واحد جوج ديال الانواع اللي هما كزيلان وفلوام. غادي نتعرفوا عليه ان شاء الله بالديتاي. يعني غادي نشوفوا المورفولوجي لاباراي فيجيتاتيف، حقاش هي البلانت تتكون من بارتي اللي فيها لاباراي فيجيتاتيف وبارتي اللي فيها لاباراي غاسينير. يعني داكشي اللي تحت الارض تتسمى بارتي غاسينير، واللي فوق الارض تتسمى اباراي فيجيتاتيف. اش نقصدو بالمورفولوجي؟ المورفولوجي هي واحد الكلمه بطبيعه الحال الاغلب ديال لي سيونس ولا الكلمات اللي تيساليو بلوجي راه تيكون الاصل ديالهم جايين من اليونان ولا من الاغريق. يعني سيتادير تتعني فورم افيك لو سيفيكس لوجي اللي هو ديسكور ولا سيونس. يعني هو داك لا سيونس اللي تيدرس لينا لا فورم، يعني الشكل. La morphologie désigne la science descriptive étudiant la forme et l'aspect visuel de la structure externe d'un animal ou d'une plante ou d'un organe. يعني la morphologie se distingue de l'anatomie qui s'intéresse à la structure interne. يعني كاع هذاك الحوايج اللي تنشوفو في الاكستيريور اللي تيبانو لينا خارجيين تيبانو لينا فيزيال تسموا لا مورفولوجي. اما لاناتومي هي فاش نبدا ندخل لداخل، يعني شي حوايج هذوك اللي هما انترن ما تيبانوش بالعين مجرد تستعمل الميكروسكوب ولا هذيك كتسمى لاناتومي. يعني لاناتومي شي حاجه لداخل والمورفولوجي شي حاجه على برا. هذه واحد الشيمه اللي تتبين بلانت. يعني غادي نشوفو، غادي نحاول ناخد واحد الليزر بوينتي باش نبين هاد لي ديفيرونت بارتي. مثلا هاد البارتي تتسمى بارتي ايريان. باش نهضر على بارتي ايريان هما دوك لي فوي لا تيج الى غير ذلك، يعني ايريان يعني في الريح، يعني يقيس هواء الى غير ذلك. وكاين عندي واحد البارتي سوتيغير اللي هي غاسين. وبطبيعة الحال الغاسين اللي خدينا ليه هو واحد المقطع منه وشفنا لا ستركتير غنلقاو فيه بزاف ديال الحوايج اللي تكون منه. هادو غادي نتعرفوا عليهم ان شاء الله. غنتعرفوا على تيسي كونديكتور واش نقصدو به، تيسي دو ريفيتمون، تيسي فوندامونتال. يعني هذا هو غير واحد، هذه راه موديل مورفو اناتوميك. علاش مورفو اناتوميك؟ يعني الا خديت هاد البلانت وشتها هكا من الاكستيريور انا لاحظتها نشوفها مكونه من الاوراق، من لاطيج اللي هي الساق، لي راسين. ولكن انا بغيت نعرف هاد لي راسين مناش مكونين. باش عرفت هاد تيسي ريفيتمون ولا تيسي فوندامونتال ولا تيسي كونديكتور، خديت واحد المقطع وبديت نشوف في الميكروسكوب وبانوا لي. يعني في الحاله كندير لاناتومي، يعني انتقلت انا كنت نشوف فيها في شي حاجه اكستيريور ولا اكسترن اللي هي المورفولوجي، ودخلت لداخل وليت ندير لاناتومي. هذاك الشيء قلنا هذا الموديل راه يتسمى موديل مورفو اناتوميك. غنشوفوا لورغانيزاسيون في الحاله تيب، يعني من لا جيرميناسيون حتى لا جون بلانت، يعني تبدا تخرج لنا البلانت. يعني اول حاجه تنحطوا لاغرين في لو يعني في التربه. هاد لاغرين تنحطوها بطبيعه الحال بالحضور ديال الماء ولا توقع لها واحد لا جيرميناسيون ديال الجيرما. تيبداو يبانو عندنا هاد لي كوتيل. هاد لي كوتيل هادو كاين عندنا في الاول تكون عندنا هاد ايبو، وشويه تولي عندنا ايبو هاد لي كوتيليدون. من هاد ايبو كوتيل تيخرجوا عندنا هاد لي كوتيليدون، وهاد لي كوتيليدون هما اللي غادي يعطيونا لي فوي. غادي يتحولوا وغادي يعطيونا كوتيليدون، وهاد الكوتيليدون هي اللي غتعطينا هاد الايبي كوتيل وغادي تعطينا هاد لي فوي. هذا غير واحد المبدا اللي تمشي من جيرميناسيون ل جون بلانت. يعني جون بلانت يعني انتقلت من غرين اللي هي تيكون في الاول ايبو كوتيل ايبو، من بعد تولي ايبي راه هي يعني فوق التربه، مبقيتش لداخل ديال التربه. هنايا كنت لداخل ديال التربه، داكشي قلنا ايبو. وهنايا ايبي يعني وليت الفوق ديال التربه.
ديما في لي تيب مختلف هذوك الانواع ديال لورغانيزاسيون ولا ديال لاركتيكتير، يعني الهندسه ديال هذيك لا بلون. البارتي ايريان ديما اين فوا تسمى البارتي ايريان تقصدو بها لي في ولا لاتيج، وعندنا البارتي سوتيريان اللي تقصدو بها لي غاسين. وجون بلونت هي بلونتي تسمى بلونتي. هادي هي البلونت، يعني هداك البورجون اللي تيكون في الاخر كاع ديالو تسمى بورجون تيرمينال. عندنا لا غاسين بطبيعة الحال، وعندنا هاد لي كوتيليدون اللي من بعد تيطورو تعطيونا هاد لي في، وعندنا هاد لي بورجون اكسيلير. لي بورجون اكسيلير هما التفرعات، وداك البورجون تيرمينال هو داك الرئيسي اللي تيكون الفوق غادي نيشان، وهذاك اللي تيخرج من الجناب تيتسمى بورجون اكسيلير. ramification de la tige par les bourgeons latéraux اللي ولا اكسيلير هما اللي كيعطيو تفرعات ديك لا تيج. هي القصبة داك الساق، ديك الساقة هي وكيخرجو منها دوك لي بورجون لاتيرو اللي هما تيسموا اكسيلير. عندنا دومينونس ابيكال. اش نقصدو بالدومينونس ابيكال؟ نقصدو بان هذاك لو بورجون تيرمينال سيكريت دي زورمون فيجيتال كي انهيب لا كرواسونس دي بورجون اكسيلير. هاد الدومينونس ابيكال يعني هذاك هاد الساق هادي، هاد البورجون تيرمينال اللي كاين في هاد الساق هذا تيفرز واحد الهرمونات اللي تيمنعو هاد لي بورجون اكسيلير ما يبقاوش عندنا، يعني تتولي عندنا غير هذيك النبته طالعه نيشان، ما عندناش هذوك التفرعات. هذا هي الدومينونس ابيكال، يعني إليميناسيون دي بورجون تيرمينال ستيمير لا كرواسون. ولا إلا حيدنا باش نعاودو نخليو هاد لي بورجون لاتيرو يبانو تنديرو إليميناسيون، بحال تنقطعو هاد البورجون هذا ومن تما غادي يخرجو عندنا داك لو بورجون لاتيرال، يعني كي سو ديفلوب اون تيج devient un bourgeon terminal de cette tige يعني إلى غير ذلك. ديما في لي موديل d'organisation. Chez les plantes, on peut résumer l'organisation de l'appareil végétatif par deux modèles. عندنا جوج ديال لي موديل تهضر على l'appareil végétatif يعني فوق لو سول، فوق التربة. عندنا موديل إيرباسي. باش نقصد الموديل إيرباسي هي كونسيغ لي بلونت انيال ولا بيزانيال. باش نقصدو بلونت انيال يعني من تنغرس الزريعة وتيدوز عليها عام باش تنحصل على الزريعة ثاني، يعني تنغرس لاغرين وتدوز عليها عام باش تعطيني هذيك البلونت ثاني غرين. هذه هي انيال. بيزانيال تحتاج عامين، يعني دونك دي بلونت افيك دي سيكل دو ديفلوبمون اي اون ديوري دو في جينيرالمون كورت. يعني هاد الإيرباسي هما لي بلونت اللي تتكون عندهم هذيك المدة ديال الحياة ديالهم، يعني من لاغرين حتى لاغرين تتكون عندهم المدة قصيرة ما طويلش. يعني l'anatomie structure primaire croissance en L longueur croissance تكون عندهم croissance en longueur. وعندنا لي موديل لينو. الموديل لينو يجي لي زيسبيس بيرين، يعني بحال اللي عندهم ديغي دو في بليز امبورطون بحال الاشجار بحال الى غير ذلك. فتكون عندهم ستركتير سكوندير في الحالة وتكون عندهم كرواسونس اون ال ولا اون اي الى غير ذلك. Dans les deux cas, l'appareil végétatif est toujours constitué à partir de trois organes. هما يعني هادشي علاش قلت لكم على l'appareil végétatif راه هي لا تيج لا فوي اي لا راسين. هادي هي l'appareil végétatif. وكاين عندنا l'appareil reproductif. l'appareil reproductif هي الزهرة، هي ديك الوردة. يعني اربر هادو ما كنتو شفتهم في الجامعة، واش عارف كنتو تقرا في الليسي، يعني سو اربيسو ولا اربيسو اربيست اربر شو توزيع شجيرية شجرة الى غير ذلك. لا تيج اي سي ملتيبل فورم، يعني هذيك الساق تيكون عندها بزاف ديال لي فورم غادي نتعرفو عليهم. لا تيج قلنا هي واحد لورغان تري بوليمورف. علاش بوليمورف؟ يعني عندو بزاف ديال الاشكال، سيتادير كي بو بروندر دي فورم تري فاريي. On peut reconnaître d'une manière simplifiée et synthétique les variations suivantes. عندنا لا تيج اي ابسونت، في الحالة كنقولو اكول، يعني هاد البلونت اكول ما عندهاش هاديك لا تيج كاع، لا تيج تكون ابسونت في الحالة.
بحال هاد الشكل هذا، تكون بحال الشكل ديال واحد الوريضة، يعني مبيناش عندنا هاديك لاطيج كاع. فوالا عندنا لاطيج اي بريزونت في هاد الحالة il peut être érigé ولا دريسي بحال هاد الشكل، ولا تبقى تكون رامبونت ستونو يعني غادية مع الأرض مع الأرض. ستولون هي واحد التيج رامبون على سيرفاس دي سول، يعني مع السيرفاس ديال لي بوفون ديفلوبي دو نوفل بوس، يعني تتم غادية مع الأرض، وممكن أن هادوك العيون ديالها يعطيونا ثاني دي بلونت يعني خارجين فيها دي نوفل بوس. هادي هي ستولون. ستولون راه هي واحد النوع ديال لي تيج اللي هو تيج رامبون. وعندنا غرامبونت هي دي بحال تكون بحال شكل ديال واحد الثعبان، يعني تتكون دايره، يعني بحال الشكل اللي تيخدموا اللوايه مثلا، اللوايه اللي تيشوف اللوايه عندهم قدام الدار، هذا هو الشكل ديال غرامبونت. وعندنا كروز تكون خاويه من الداخل بحال ديال القصب، يعني ديك لاطيج ديال القصب ولا الزيتيه وقلبتها من الداخل غتصبح خاويه. فوالا يعني. وعندنا لي تيجي سوتيغان اللي تيكونوا داخل تحت الارض بحال لي غيزون تيبيركيل بيب. نشوفوا مثلا غيزون هي هذه تتكون في ما عرفتش هذا بالنوع شنو يعني، المهم تتكون في الارض، ما عرفتش هذا كنستعملوه في التوابل بزاف ولا، يعني تيكون داخل ديال لوصول. تيبيركيل بحال شكل ديال البطاطا كبارتيكولي دوريزون. البطاطا تكون لاطيج ديالها داخل، والبيل بحال الشكل ديال البصلة، يعني لا باز دو لا تيج بلي او موان اونفلي و تيج ابلاتي افيك دي في موديفي اون تيميك، يعني في الحالة تكون ابلاتي. لا فوي ايسي ملتيبل فورم. غنوصلو دابا نشوفو لا فوي، دابا غنشوفو الاشكال ديال لا فوي. هادي لي فوي شي لي ديكوتيليدون، فاش نقصد تيكون عندهم واحد الفوي كومبليت كومبورتوري، عندها واحد البيسيول وعندها دو ستيبيل وعندها واحد اللامب ولا واحد النيرفي. حنا غادي نشوفو كاع. Cependant, ces différentes parties peuvent être absentes comme ils peuvent se présenter sous différentes formes، يعني تيقدروا يكونوا عندنا بزاف دي فورم مختلفين. شخصو بالبيسيول، البيسيول تقدر يكون بريزون في الحالة تنقول لا فوي إيديت بيسيولي نسميوها بيسيولي، ولا تيكون أبسونت في الحالة تنسميها سيسيل. وعندنا لي ستيبيل هما بوتيتر أبسونت كون إل سون بريزون، تيقدروا يكونوا بريزون. Ils peuvent se présenter sous forme foliacée. هذوك لي ستيبيل يقدروا يكونوا فولياسي في الحالة تكون هذيك الورقة مركبة ولا مقسمة، و سو فورم دي بين، يعني كاين شي انواع ديال النباتات تصيبوا الاوراق ديالهم على واحد الشكل ديال الابار يتسموا دي بان. اللام il peut être entier، يقدر يكون كامل، يقدر يكون ديكوبي، ويقدر يكون كومبوزي. هذاك هو اللام. ولو بور دو لام يقدر يكون سامبل، يقدر يكون كرينيلي، يقدر يكون دونتي. لا نيرفاسيون هما دوك لي نيرفي غير كاينين في الورقه، il peut être بيني ولا بالمي ولا بيدالي. هادو هما الاشكال. الديابو شدو مزيان، هادو هما الانواع اللي غتقدروا تصيبوا بيني بالمي بيدالي. حنا نوريكم الاشكال اللي غادي يكونوا. مثلا هنايا بحال هادي هو البيسيول، ها هو اللام اللي في سو فورم ابارتي دان بوجونكتا، يعني هادي هي في، هذا هو اللام وما هذا والبيسيول هو هذا، يعني هادي راه في بيسيولي لان هذا البيسيول. هادو هما لي نيرفي، غادا رسم تخطيطي. لي نيرفي سكوندير هما هادو، والنيرفي برانسيبال راه هو هذا، وخارج منه دوك التفرعات اللي تسموا سكوندير. وعندنا اللامب هو هذا، والبيسيول هو هذا، والستيبيل هما هادو، دوك الوريقات اللي تكونوا خارجين، يعني ديفيرونت بارتي ديال لي في. الا طلبوا منكم هذا الرسم حطوه بقى تشوف فيه، يعني هذا تيريزيمي لي كاع الاشياء ديال لي بلون. هادو الانواع ديال سميتو ديال البلونط، مثلا الشين لياج ولا شي
شتي تكون هاد الورقة بحال هكا إلى غير ذلك. نيرفاسيون بالمينا، نيرفاسيون بالمي بحال الشكل ديال مثلا بيني بيدالي مثلا بيني راه بحال الشكل ديال واحد المشطة تتكون. وهادو لي فوي دي سامبل، لي فوي سامبل هما لي فوي تيكونو اونتيي هي كاملة، تقدر تكون دونتي عندها بحال السنينات من جناب، تكون خينيلي بحال هاد الشكل، تكون سيني بحال هاشكال، إلى غير ذلك. بيدالي على شكل ديال واحد البيدال، البيدال ولا تكون كومبوزي إلى غير ذلك. لي بوغ دي لامب، هادوك الهوامش ديال لي لامب يقدر يكون اونتي بحال هاد الحالة هادي، يقدر يكون اونديلي على شكل تموجات، يقدر يكون دونتي على شكل واحد السنينات، يقدر يكون دوبلومون دونتي، هنايا دوبلومون دونتي، ويقدر يكون لوبي. ديسبوزيسيون دي في عندنا ديسبوزي يعني شكل باش محطوطين لي في فوق لافيش يتسموا الفيلو طاكسي. إما يقدروا يكونوا محطوطين بواحد الشكل اللي هو اوبوزي، يعني وحده من اليسار وحده من اليمين، يقدروا يكونوا التير يعني بشكل تناوب، واخا وحده في اليسار وحده في اليمين ولكن بواحد الشكل ديال التناوب، ويقدروا يكونوا فيرتيسيد بحال الشكل ديال واحد الوريده، يعني يشكلوا بحال الشكل ديال واحد الورده فيرتيسيد. Par évolution, certaines feuilles se sont modifiées, وقعت لهم modification, rempli d'autres fonctions. يعني كاينين بحال هاد الشكل هذا، يعني وقعت لهم موديفيكاسيون هادوك لي فوي باش يأدي واحد لي فونكسيون معينين جدا. فوي ايميطون دي بيتال دو فلور، هاد الحالة هادي زوين هاد فوي شي لي مونوكوتيليدون، فهاد فوي تتكون تيبيك ديال مونوكوتيليدون تتكون فيها هازة انغان وواحد ليغيل، هادو هما الحوايج لي تتكون، و تيكون هاداك لام بريزونط انيرفاسيون باراليل بحال مثلا هادي ديال القصب هذا ولا المزقور مثلا، حتى المزقور عندو تتكون لاكينية هادي، و تتكون هاديك ليغيلية هادي، و تتكون هاديك لام نيرفاسيون تتكون باراليل كيما تشوفو باراليل متوازين. لا راسين سي ملتيبل فورم، غنشوفو دابا الاشكال ديال هاديك لا راسين الجذر شنو الاشكال اللي فيه. المهم لا راسين راه واحد الاورغان سوتيغان كي بو سو بريزونتي سو دو فورم، اما بيفوتونت ولا فاسكيلي، يعني فاسكيلي على حسب. il peut jouer également le rôle d'organe de réserve، يقدر يكون يلعب الدور ديال واحد الاورغان ديال ريزيرف في الحالة ديال تيفيريزي. ce dernier peut être également des types pivotantes بحال الشكل ديال الكاروت هاد الجزر ولا فاسكيلي بحال هاد لاسفوديل. ويقدر يكون لي غاسين بوف دون سيغتان كا يقدر يكونوا ايريان ولا ادفونتيف. ادفونتيف بيفوتونت تيكون سوتيغان يعني، ويقدر يكون ادفونتيف يعني ايريان فين لا سيغي دي فونكسيون فاريي كوم باغ اكزومبل دي غاسين كرامبون بحال ديال تيلعبو الدور ديال الفيكساسيون ديال ولا بوغ لو بارازيتيزم الى غير ذلك. هذا غاسين بيفوتونت كما تشوفوا، هذا فاسيكيلي بيفوتونت يعني بحال كيكون عند واحد السمك لداخل يعني. لي غاسين بروفوند يعني بروفوند، لي غاسين كيكون عندها اونكراس سوليد غاسين بو accumuler des réserves de nourriture. Peu profonde et couvrant une grande surface contribue à empêcher l'érosion du sol. راسين ادفونتيف بحال هذا يعني ها هو راسين ولكن راه ما داخلش في الوصول، يعني ماشي اونفونسي في الوصول، ماشي مدفون في التربه، يعني تيبان لينا راه ايريان بحال الشكل ديال المايس. المزقوره تتصيب فيه الحال هادي يعني بروفيان دي تيج ايريان، جايين من هاد لا تيج ايريان يجوا ان رول دو تيتور، ولا بحال هاد الشكل هذا ديال باليتيفي يعني لي باليتيفي لي باليتيفيير سون دي زاربر بوفون
aussi dans l'eau يعني تعيشوا في الماء المالح صالي ils peuvent former des denses forêts le long des côtes يعني تيشكلوا غابات هادو الشكل هذا راه غابات يعني هما لي راسين باينين هذا تسمى راسين ادفونتيف ماشي بيفوطون. بعدنا يعني غنشوفو رابيل ديال فونكسيون سيرفاس دابسورسيون. كما تعرفوا ان لي راسين فيهم هذوك الشعيرات ديال الامتصاص يعني l'absorption se fait surtout par les poils des racines permettant une grande surface d'absorption. يعني علاش كاين هذوك الشعيرات لانه تيرفعوا من هذيك المساحه ديال l'absorption. غير ديال واحد الشيمه محطوطه يعني تتبين هذوك لي راسين سيسوار. عندنا واحد النوسيون ديال الميتامورفوز يعني غير زايده هادي ما عندك واش تفهم. Il s'agit de la transformation d'organes végétaux relatifs d'une fonction déterminée. Ceci peut être illustré par l'exemple مثلا في الامثله غادي ناخذو يعني ترانسفير يعني يقع لنا واحد الترانسفير ديال هذيك لي فونكسيون اكزيستونس اللي كاينه ديجا ترانسفير دو لا فونكسيون اسيميلاتريس بحالها ولكن تتغير. هذه هي الميتامورفوز يعني الميتامورفوز هو واحد التحول اللي تيوقع. يعني هنا كنسالي هاد لا فيديو نتمنى نكون عطيتكم لي نوسيون ولا لي كريتير وتعرفنا فيها على لورغانيزاسيون ديال النبته باش تتكون الى غير ذلك. شفنا كاع لي ديفيرونت بارتي سوا لا في لا تيج لي فورم اللي كاينين شفنا لا راسين الى غير ذلك. ان شاء الله غنلقاكم في الفيديو المقبل باش نكملوا باقي المعطيات اللي كاينين في هذا لو كور ديال لا بيولوجي فيجيتال باش غادي نشوف الديتاي ان شاء الله حتى نوصلوا للانجيوسبيرم. غادي نمشيو كل مره غادي نتعرفوا على كريتير جديد في اللي تيميز هاد لي جروب اللي كاينين في لا بيولوجي فيجيتال سواء من الكورموفيت غنمشيو للجيمنوسبيرم من الجيمنوسبيرم غنمشيو للانجيوسبيرم الى غير ذلك. ما تنساش الا كنتي جديد دير ابوني بالقناه خلي لايك عندك تعليق عندك تساؤل خليه في اسفل الفيديو وما تنساش تبارطاجي القناه مع صحابك هكذا غادي تزيد انك تشجعني مازال نزيد نحط لكم دي فيديو. وعندكم تساؤلات خليهم اما اسفل الفيديو ولا على الانستغرام غادي نخلي لكم اللين ديالها في صندوق الوصف. وتبارك الله عليكم والله يستر الجميع ان شاء الله.